مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من MHT Planet. بهذا الفيديو خلينا نشوف انا وياكم كيف فينا نعمل كاوي لحام باستخدام الابر. خلينا نشوف. وهيك لحتى لي نعمل هيدي الفكرة نحن بحاجة لملقط، لفة خيطان، ابرتين، تلزيقة، وبحاجة لبطارية 9 فولت مع الوصلة تاعولها. هيدي الوصلة فيكم تشوفوا كيف عملتها من خلال الرابط الموجود على الشاشة ومن خلال الرابط الموجود أسفل الشاشة. وهيك خلينا نبلش. وهيك أول شغلة رح بلش فيها هي إنه جيب هودي الإبرتين وقص منهم البلاستيك الموجود عندي بهيدي الميلة، وأهم شيء انتبه ما روح إيدي بهيدا الشغلة. من بعد ما قصيت الإبرتين بهيدا الشكل رح بجيبهم وثبتهم على شقفة الملقط باستخدام لفة الخيطان بهيدا الشكل. هيك من بعد ما علقت الإبرتين بهيدا الشكل على شقفة الخشبة رح بجيب البنسة وخلي الإبرتين يدقوا ببعضهم بهيدا الشكل. وهيك من بعد ما حصلت على هيدا الشكل رح بجيب وصلة البطارية 9 فولت وأوصلها على الأطراف تبع كل إبرة من الإبر بهيدا الشكل، من هاي الميلة ومن هيدي الميلة. وهيك من بعد ما لحمت الوصلة على الإبرتين رح بجيب البطارية وثبتها على الخشبة باستخدام التلزيقة بهيدا الشكل. وهيك شباب هيدي الفكرة صارت عندي جاهزة، مثل ما شايفين قديش طالعة حلوة وعن جد رائعة. ما بقى علي غير انه اوصل الوصلة على البطارية وجرب لكم اياها ونشوف النتائج. هذا كان كل شيء بدي اشوفه انا وياكم. بتمنى اذا عجبتكم الفكره تحطوا like، تعملوا اشتراك، ما تنسوا تكتبوا لي ارائكم والافكار اللي بتحبوا تشوفوها. والى اللقاء بفيديو جديد وافكار جديده.